صقور الجو العربية تقدم قصة القتال الجوي بين طائرة F-14 تومكات الإيرانية وطائرة الميج 25 العراقية بقيادة الطيار عدنان سعيد الفضلي. نحن الذين ولدنا بكرة كنا على ظهر الخيول أصيلا. عندما تمكنت القوة الجوية العراقية من الوصول إلى جزيرة خرج الإيرانية، بدأت القوة الجوية الإيرانية بتكثيف دورياتها فوق هذه الجزيرة ولحمايتها بأفضل طائرات لديها، وهي طائرة F-14 تومكات. كانت القوة الجوية العراقية تستخدم تكتيك العمليات السوقية من أجل وقف تصدير النفط الإيراني إلى الخارج، حيث قامت بتوجيه ضربات جوية منتخبة لأهداف اقتصادية إيرانية، وذلك لشل عصب الاقتصاد الإيراني، مما يتطلب وجود طائرات متصدية لمرافقة الطائرات الضربة الجوية لحمايتها. وأفضل ما كان عند العراق من الطائرات المتصدية هي طائرة ميج 25 BD وميج 23 ML. فبتاريخ 3 أيلول عام 1985 تم تكليف تشكيل من طائرات ميج 25 بالذهاب إلى قاعدة الوحدة الجوية الشعيبة في البصرة والبقاء بها كمفرزة إسناد دفاع جوي. كانت المفرزة بقيادة المقدم الطيار طاهر يونس والملازم الأول الطيار عدنان سعيد الفضلي. والملازم الأول الطيار عدنان سعيد الفضلي هو خريج الدورة 33 كلية القوة الجوية العراقية. بعد التخرج تم تنسيبه للعمل كطيار في السرب 11 على طائرة ميج 21 قبل أن يتم التحويل على طائرة الميج 25، حيث رشح لدورة في الاتحاد السوفيتي سابقا للاشتراك بالدورة التحويلية لقيادة طائرة ميج 25، وبعد عودته أصبح من الطيارين الأوائل الفعالين على هذه الطائرة. التاريخ 5 أيلول عام 1985 قاعدة الوحدة الجوية 10:40. رن جرس الهاتف من قيادة القوة الجوية، وكان الأمر بتكليف الملازم الأول الطيار عدنان سعيد كوكبيت ريدينس والإقلاع، وسيكون المقدم الطيار طاهر يونس كوكبيت ريدينس، حيث كانت خطة الدفاع الجوي هو أن يكون واجب الطيار عدنان لمشاغلة متصديات F-14 تومكات الإيرانية، وتقوم طائرة ميج 23 ML العراقية بالاشتباك مع طائرات F-14 تومكات الإيرانية، لكن تلك الخطة تم استبدالها بالجو. في 10:57 وبشكل فوري أقلعت طائرة ميج 25 بقيادة الملازم الأول الطيار عدنان سعيد الفضلي من قاعدة الشعيبة الجوية. كان واجب الطيار عدنان سعيد هو حماية الطائرات التي سوف تقوم بمهمة ضرب جزيرة خرج الإيرانية. قبل وصول طائرة عدنان إلى جزيرة خرج ب100 كيلومتر، قام عدنان بالتسلق إلى ارتفاع 11 كيلومتر، وكانت سرعة الطائرة 1.2 ماخ. في هذه الأثناء قام بفتح رادار الطائرة. رصد الطيار عدنان سعيد 3 أو 4 طائرات معادية من نوع F-14 تومكات. كانت تلك الطائرات المعادية تقوم بدورية فوق جزيرة خرج في محاولة منها لمنع طائرات الميج 25 العراقية من الوصول إلى المنطقة. لقد كان تواجد طائرات F-14 تومكات هي كمحاولة منها لردع طائرات الميج 25 التي تحلق باستمرار فوق جزيرة خرج ولم تتمكن من إسقاطها، وسبب ذلك
أن طائرة ميغ 25 تمتلك مميزات السرعة الفائقة والارتفاعات الشاهقة. وبعد 5 دقائق من إقلاع طائرة ميغ 25 بقيادة الطيار عدنان، أقلع تشكيل من طائرات ميغ 23 ML من قاعدة الوحدة الجوية في الشعيبة وبقيادة الرائد الطيار جليل والملازم الطيار محمد نديم، وبسرعة قتالية إلى منطقة الاشتباك. بعد تقدير الموقف من قبل الدفاع الجوي، كان للطيار عدنان سعيد الأفضلية في قيامه بالقتال الجوي مع طائرات العدو والاشتباك معها. دخل الطيار عدنان سعيد استعدادا للهجوم على قائد تشكيل F-14 الإيراني. كانت المسافة 80 كيلومتر عن الهدف. بتلك المسافة مسيطر قاطع الدفاع الجوي قام بتوجيه طائرة الطيار عدنان سعيد بمواجهة الطائرة المعادية بتقاطع الجبهة الأمامية. كان فرق الارتفاع 2 كيلومتر، حيث كانت طائرة F-14 على ارتفاع 9 كيلومتر، أما طائرة الطيار عدنان سعيد فكانت على ارتفاع 11 كيلومتر. المسافة 50 كيلومتر، الطائرتان وجها لوجه، تتقدم إحداهما نحو الأخرى. تم قفل الهدف على طائرة F-14 الإيرانية من قبل طائرة الطيار عدنان سعيد، وفي نفس الوقت قفلت الطائرة الإيرانية الهدف على طائرة الطيار عدنان. صاروخ طائرة الطيار عدنان R-40 الراداري فعال وجاهز للانطلاق، ومن مسافة 22 كيلومتر أطلق الصاروخ من طائرة ميغ 25 نحو الهدف. طائرة F-14 الإيرانية تصاب بالصاروخ وتتحول إلى كتلة من النار، وشوهدت تهوي محترقة تبتلعها مياه الخليج العربي لتسجل أول انتصار جوي للميغ 25 ضد التومكات F-14 الإيرانية بذلك التاريخ. يرجى الاشتراك في قناتنا وتفعيل الجرس ليصلك كل ما هو جديد، مع تحيات قناة صقور الجو العربية. وتحدث الفريق الطيار حميد شعبان إلى مجموعة من الصحفيين الأمريكان الذين كانوا في زيارة لقيادة القوة الجوية، إذ حدثهم قائلا: لقد رأيتم وسمعتم يوم أمس عن محاولة الاعتراض الجوي الذي قامت به الطائرات الإيرانية من نوع F-14 تومكات، والذي يمثل هذا النوع من الطائرات حماية الأسطول البحري الأمريكي لما تتمتع به هذه المقاتلة من رادار ومناورة عالية جدا، إلا أن مهارة طيارينا يوم أمس أحالتها إلى هشيم يحترق فوق جزيرة خرج. كان الإيرانيون يريدون كسر شوكة ميغ 25، إلا أن الذي حصل كان عكس ما يتمنون عندما تمكن الطيار عدنان سعيد الفضلي من إسقاط طائرتهم F-14 تومكات. وحسب معلومات الاستخبارات فقد تم توثيق إسقاط هذه الطائرة، إضافة إلى اعتراف قائد طائرة F-5 الذي أسقطت طائرته بعد شهرين من إسقاط طائرة F-14 تومكات في المنطقة الجنوبية، واعترف بسقوط F-14 بقتال جوي فوق جزيرة خرج. وبنفس الفترة التي أسقط بها المرحوم عدنان طائرة F-14 تومكات الإيرانية. وأكد الكاتب توم كوبر هذه المعركة الجوية وهذا الانتصار لطائرة الميغ 25 ضد طائرة F-14 في كتابه بعد تحريه عن الحادثة بعد الاحتلال. توفي المرحوم الطيار عدنان سعيد الفضلي مؤخرا أثر نوبة قلبية، تاركا مجدا وتأريخا حافلا بالانتصارات، كيف لا، وهو ابن العراق البار وبطل من أبطال القوة الجوية العراقية. صواعقا في الوغى تلقى سيوفهم، وفي الندى للورى أيديهم ديموا، فما يصد لهم جيش إذا هجموا، ولا يرد لهم حكم إذا حكموا، فاسلم لشعبك يا جيش العراق حما، إذا سلمت فكل الناس قد سلموا، إذا سلمت فكل الناس قد سلموا. مع تحيات
صقور الجو العربية.